السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، مرتاحين وصحتكم مليحه. La deuxième vidéo تاع تحضيرات شهر رمضان راح تكون باذن الله la pâte feuilletée. Donc راح نبارطاجي معكم la pâte feuilletée اللي نديرها انا لشهر رمضان. راح تجيكم توراقها هايل كما راكم تشوفوا فيه في les photos وبطريقة سهلة وبسيطه. Donc تبعوا معايا مليح الفيديو للاخير باش نشوفوا طريقه تحضير هاد la pâte feuilletée. للعجينه واش نحتاجو؟ نحتاجو كيلو فرينه. انا directement la pâte feuilletée تاع رمضان نخدم directement بكيلو فرينه. Donc كيلو فرينه نحتاج فيه مغرف كبيرة سكر، مغرف صغيرة ملح، نحتاج فيه نص كاس زيت ولا 6 مغارف كبار، 3 مغارف خل، و bien sûr كيلو فرينه يحتاج 500 غرام تاع زبدة التوريق ولا le beurre de feuilletage. في القصعه تاعي نحط la farine، نحط تسمى نبدا بالمواد الجافه. Donc نحط la farine، نحط السكر والملح. السكر هنايا الدور تاعو باش كي طيب تعطينا واحد التحميره هكا مليحة فيها. نحط لهم الخل، الخل هنا راهو محسن البنات العجينة، وزيد راهو c'est un conservateur. ونحط لهم الزيت ونقعد نبسس bien في la farine تاعي حتى نشوف باللي الزيت دخل في كامل هذيك الفرينة، يعني تبست معايا très bien. من بعد نجيب الماء، bien sûr الماء في المقادير راني ما قلت لكمش الماء، كما على بالكم الماء نجمعوا به الخليط، الماء لازم يكون بارد، والعجينه تاع la pâte feuilletée ما لازمش تكون جارية، لازم تكون حاكمه روحها. Donc نبقى نحط في الماء نبقى نحط في الماء ونجمع حتى نتحصل على عجينه تكون en même temps طرية وحاكمه روحها، ما تكونش جارية. انايا هنايا الكيلو تاع الفرينة دالي كاس ونص ماء، ها واش بقى لي تما درت زوج كيسان، ها واش بقى لي من الكاس ال deuxième. Donc كاس ونص ماء نعجنها حوالي 2 دقائق ولا 3 دقائق، ومن بعد نلمها في ال film alimentaire ونخليها ترتاح على الاقل ساعتين. كي تعودوا مزروبين خليوها ساعتين، كي تعودوا ما كومش مزروبين خليوها اكثر. شوفوا مثلا تحبوا تبلوها في الليل والصباح تخدموها، ولا كيما درت انا بليتها الصباح والعشيه خدمتها. كل ما ارتحت العجينة كل ما تعجنت كيما تقول ماما. تلقاوها طرية، تلقاوها تعاونكم خلاص في الخدمة، و surtout في الحلان، parce que la pâte feuilletée راهي حلان. من جهة واحدة اخرى ورا ما ارتاحت لي العجينة bien، نجيب 500 غرام تاع زبدة التوريق ونربيها باش تعاوني في الخدمة، parce que كيما شفتوها كيما كانت مش مربيه راهي كانت يابسة تعبكم grave في الخدمة. Donc انا ربيتها ودرتها على شكل carré هكا وخليتها de côté، ونجبد العجينة تاعي. صدقوني كي قعدت toute la journée وارتاحت bien، ولات شوفوا كيفاش تعجنت، ولات très lisse هايلة هايلة. Donc ندلكها هكا شوية ومن بعد نديرها كويره، يعني دويره. شوفوا كيفاش lisse الله يبارك. ونحلها ندير فيها زوج حلات بالموس، ما نوصلش للتحت خلاص. Donc نحلها شوية برك، شوفوا كيفاش نحلها، يعني ندير شغل ربع طراف، من بعد نوسعهم هكا bien باش نجي نحط الزبدة هذيك في النص. تبعوا مليح la vidéo دوك تفهموا واش راني قاعدة ندير. كما قلت لكم انايا في رمضان راني ندير directement ب 1 kilo de farine. نتوما لكان شفتوا 1 كيلو بزاف تقدروا ديروا ب 500 غرام. في la boîte de description عفوا دوك نحط لكم المقادير تاع 500 غرام. Voilà نبقى نحل نطوط فيها هكا شوية باش تجيني قد ال carré هذاك تاع la pâte feuilletée، ومن بعد نقفل عليها ونحاول نخرج الهواء كامل اللي في العجينة، فهمتوا؟ نحاول نخرجوا même كي نعود نحل فيها ونلقى هكا شوية الهواء نخرجوا normal. Donc نقفل عليها très très bien باش ما تخرجليش هذيك الزبدة، ونريقلها ونبدا ندير le premier tour اللي هو le tour simple. وش هو le tour simple؟ هو la pâte فيها الزبدة ونحلوها ورقة كبيرة، هذا هو le premier tour. شوفوا كيفاه نجيب القنوط تاعي ونعبز genre نلصق la pâte في الزبدة عفوا. شوفوا هنايا كي يديروا لي هادو les bulles d'air، نحل شوية العجينة ومن بعد باش نخرج الهواء ونعاود نقفلها. حليتها très bien حتى ولات رقيقه، ونحاول نحلها على شكل مستطيل، ونبدا ندير لها deuxième tour اللي هو على 4، يعني نقسمها على 4. دوك تشوفوا كيفاه. ودائما نحي l'excédent de farine، نرش شوية فرينه باش تعاوني، وكي نعود نطبق فيها ولا على تما كي نعود نطبق في العجينة على بعضها نحاول دائما نحي هذاك الزايد تاع la farine. ال tour الاول هو نطبقوها على 4، شوفوا، وبين التطبيقات نخلي 1 à 2 سنتيمتر باش ما يجيونيش فوق بعضهم. شوفوا كيفاش، ودائما حاولوا ديروها على شكل carré. Voilà donc طبقتها على زوج ومن بعد زدت هذوك الزوج تطبيقات رجعتهم على بعضهم. هذا هو ال tour الثاني. ونزيد كيف كيف نحلها bien. نحلها bien ونقلب، نحل ونقلب حتى نديرها كبيره، تما ندير السمك تاعها واحد 2 ملم هكاك حتى ل 3 ملم. ان شاء الله برك تفهموني bien واش قاعده ندير من la vidéo. شوفوا هاني دوك نحلها très bien كبيره، حليتها حتى ولات قد l'écran، دوك تشوفوها. نحل وندور، نحل وندور، en même temps نرش شوية فرينه باش تعاوني في الحلال. وشوفوا la pâte كي تعود مرتاحة كيفاه تمشي لكم bien في الحلان تاعكم، ما تعبكمش خلاص. صدقوني والله ما تعبتني malgré 1 kilo de farine، والله ما تعبني. ودركا نجي ندير le deuxième tour. Le deuxième tour راح يكون على 3، تما نطبق العجينة تاعي على 3 ماشي على 4 كيما الاول. ودائما الزيت تاع la farine نحيوه. شوفوا كيفاه، وكيف كيف نزيد نعاود نحلها très bien، نحل ونقلب، نحل ونقلب، ونحافظ عليها تكون على شكل مستطيل باش تعاونني في التطباق تاعها وفي الحلان. و le troisième et le dernier tour كيف كيف نزيد نديرها على 3. Voilà، قلت لكم حليتها حتى ولات لكم قد l'écran. هذا هو le dernier tour، نزيد نطبقها على 3 une deuxième fois ونزيد نحلها très bien. Voilà، ها شوفوا العجينة كيفاش lisse، وشوفوا كيفاش ما تبانش فيها اصلا الزبدة تاع التوريقي، راهي دخلت فيها très très bien الزبدة. نرشها كشوي فرينه ونزيد نحلها. ها و voilà، هذه هي la pâte feuilletée. كي نكمل ما نحلها هاد المرة نطبقها على 3 و ça y est la pâte feuilletée تاعي راهي واجدة. ها ودايما الزيت تاع la farine نحيوه. شوفوا جات واحد التوريق ما شاء الله، وما فيهاش خلاص هذيك les grains هكا تاع ال beurre de feuilletage عفوا، جات هايلة ما شاء الله. يعني طريقه ناجحة وسهلة، والناس قلت لكم اللي ماهمش مالفين يديروها يديروا ب 500 غرام برك. 500 غرام راكم تحتاجوا فيها 250 غرام تاع زبدة التوريق، يعني 500 غرام فرينه تحتاج لكم 250 غرام تاع زبدة التوريق. شوفوا ما بانش bien هنا، ما بانش bien في الفلاش، ودوك نوزنها معاكم باش تشوفوا 1 kilo de farine، شوفوا قد ما خرج لي pâte feuilletée. وشوفوا معايا التوريق بلا ما باينة فيه الزبدة اصلا، يعني جات هايلة ما شاء الله. ان شاء الله la recette تكون عجبتكم، جربوها قولوا لي رايكم في les commentaires. ومازالوا عندي plusieurs recettes تاع la pâte feuilletée، تما تاع la façon اللي نديروا بها la pâte feuilletée، ان شاء الله المرات الجاية نشاركها معاكم. وانا هكا c'est bon، هذه هي la pâte feuilletée. Donc نقسمها على العدد اللي انا حباته، نحطها في les sachets de congélation ونخبيها لرمضان الكريم. ان شاء الله la recette تكون عجبتكم، ما تنسوش ديروا لي like la vidéo، abonner، والى اللقاء في وصفات اخرى ان شاء الله.